السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحياكم الله يا شباب اليوم رح نشرح طريقة تغيير اللغة في تطبيق تويتر بكل سهولة فلا تنسون دعمنا باللاك والاشتراك ويلا نبدأ الشرح الطريقة يا شباب جدا بسيطة كل اللي تحتاجون تسوون تفتحون حسابكم في تويتر وبعد كده تروحون على ايقونة الحساب فمن هنا يا شباب تنزلون اخر شي رح تحصلون اخر خيار للسيتنج والسبورت او الاعدادات عندكم وبعد كده تضغطون على السيتنج and برايفسي هذا الخيار فرح تفتح معكم هذه الواجهة من هنا تنزلون شوي تحت رح تحصلون هذا الخيار تضغطون عليه وبعد كده يا شباب تروحون على خيار language او اللغة فمن هنا يا شباب تضغطون على اول خيار بهذه الطريقة وبعدين من هنا يا شباب تضغطون على اول خيار اللي هو update language او تحديث اللغة عندكم فمن هنا يا شباب تضغطون على رؤية المزيد او show more هذا الخيار تضغطون عليه فهنا يا شباب رح تطلع لكم جميع اللغات اللي يدعمها تطبيق تويتر تقدرون تختارون أي لغة تبغونها النفتة مثلاً اللغة العربية فكل اللي تحتاجون تسوونها تختارون اللغة بهذه الطريقة وبعدين تضغطون التالي أو Next فكذا يا شباب لو تلاحظون حول معنا تطبيق تويتر إلى اللغة العربية فالآن لو نروح على العددات نفس الطريقة بعدين العددات والدعم والعددات والخصوصية ومن هنا تروحون على تسهيلات الاستخدام وبعدين اللغات وبعدين من هنا اللغات المفضلة وتقدرون يشاب تضغطون تحديث اللغة وبعد كذا تختارون أي لغة تبغونها على تطبيق تويتر ورح يحدث معاكم للغة الجديدة فهذه يا شباب كانت طريقة بكل اختصار لتغيير اللغة في تويتر إذا حابين تعرفون أكثر عن تويتر أو التطبيقات الأخرى اشتركوا معنا في القناة نشوفكم على خير مع السلامة